جينا الناس مساكين تاخذنا تيديها فينا تا تيحتاجوا لينا عاد تنوليو عزاز. انا وانا طالع لل ascenseur هو يدخل عليا واحد السيجار complet والحالة دخل في الطوطه ديال بعض تنشوف فيه داخل. انا درت troisième وهو دار cinquième. قلت ليه السلام عليكم اخويا، ويدير فيها قول لي اخوك مزيان على اخوك مزيان تبارك الله، يتكاد الكتاف مزيان على اخوك، تعرفني اخويا نعرفك، قال لك خويا مزيان. وين طلع ليا شوية زاد l'ascenseur وصل deuxième وهو يوقف l'ascenseur وقف، ما باقي بينزل ما باقي بيطلع. الوضع صغر شوية باش تيقول لي اخويا اخوك اخويا دير شي حاجة لا شي وقف. وليت تنقول ليه انا خوك مزيان دابا وليت خوك دابا انا خوك دابا اخويا خليه يتفرقع انا ما خلي ما داي تقول والو عاد ما كسب ما خلى يتفرقع ولا يتشتت ولا تقول انا خويا مش هذاك السيجار الواحد حطو تقول انا خويا غوت دير شي حاجة انا خويا انا مزوج التليفون ما بغيش يشد انا خويا زوج غوت اخويا دير شي حاجة انا ما بغيت الزواج ما بتخدمش انا خويا ما عندي ما ندير لك انا خوك انا قلت لك صافي اخويا طلتي فيا انت دابا ما خويا ما خوك انا خويا انا مزوج ما كدير وليت تنغوت وتندق وتنقد كاع راه شكون شكون اللي هنا تحلوه هنا نزلوه طلع هو لبلاصتو ويقول لهم الله يحفظك اخويا. قلت له هاد الخطرة الا طلعتي مع شي حد وقال لك السلام عليكم اخويا قول ليه يا اخويا باش تكثر على راسك راه هو حق جابني ليك حتى يجيبك ليا.